الله عليكم أعزائي تلاميذ سنة ثالثة متوسط. أهلا وسهلا بكم معي من جديد. أعزائي زوار القناة الجدد، أهلا وسهلا بكم معنا إخوتي، شرفتونا ونورتونا. ما تنسوش من فضلكم دعم القناة بالضغط على زر الاشتراك وكذلك تفعيل الجرس حتى يصلكم جديد الدروس بإذن الله. نواصل أحبتي صفحة رقم 63. Je me prépare à l'écrit، يعني هنا رايحين نحضروا أنفسنا لكتابة الوضعيات الإدماجية. Premièrement, remets dans l'ordre ce fait divers pour retrouver sa structure. يعني ضع بالترتيب هذا الحدث حتى يعني يجد شكله الصحيح. كما راكم تشوفوا معايا هنا عندنا مجموعة من الفقرات. يعني هذا لو في ديفير هو مقسم. المطلوب أننا نرتب هاد يعني هاد المعطيات أو هاد الفقرات حتى نتحصلوا على ان في ديفير. كما شفنا من قبل لو في ديفير هو ينقسم إلى ثلاثة أقسام. عندنا premièrement لو تيتر اللي هو العنوان، لازم يكون قصير و سو فورم نومينال، يعني يكون جملة اسمية. كذلك عندنا لو شابو. لو شابو هو يعني يجمع معلومات من العنوان وكذلك من لو كور تاع لو في ديفير. كذلك لو شابو لازم يكون مكتوب اون غرا، يعني خط سميك، يعني اسود سميك، ويكون ايتاليك يعني يكون على شكل مائل. فوالا لو كور دو في ديفير هو يعني المعلومات بالتفصيل حول الحادث او حول هذا المقال. دونك هنا لما نلاحظوا مع بعض عندنا لو تيتر هو Algérie 14 morts dans un accident de la route. يعني هذا هو العنوان، راهو واضح، راهو قصير، يعني مكتوب بخط غليظ وكذلك على شكل جملة اسمية. دونك لو تيتر هو هذه اللي هي حرف او. عندنا بعد لو تيتر راح يجي لو شابو، يعني في الترتيب تاع لو في ديفير. ابري لو تيتر اون تروف لو شابو. لو شابو كيما راكم تلاحظوا هنا عندنا هاد الفقرة هي مكتوبة اون غرا كيما راكم تشوفوا. كذلك فيها كل المعلومات. عندنا 14 personnes ont été tuées et 11 blessées. Tel est le bilan provisoire d'un terrible accident de la circulation survenu dans la nuit de mardi à mercredi entre Hassi le Fhal et El Mnia à 180 km au sud de غرداية. هنا عطانا معلومات مختصرة ومعلومات مهمة جدا يعني حول هذا الحادث. يعني 11 شخص ماتوا و11 مجروحين حسب التقرير الذي يعني التقرير المقدم حول الحادث أو حادث المرور الذي وقع في ليلة الثلاثاء إلى الأربعاء بين منطقة حاسي لفحل والمنيعة حوالي 180 كيلومتر جنوب مدينة غرداية. دونك هذا لو تيتر، هذا لو شابو. هنا عندنا يبقاونا 3 فقرات الأخرى رايحين تقراوهم يعني وتتحصلوا بعد ما ترتبوهم على لو كور دو في ديفير. هنا أحبتي بالنسبة لترتيب فقرات لو كور دو في ديفير رايحين نقراوهم مع بعض يعني نفهموهم جيدا حتى نقدروا نرتبوهم. تابعوا معي. Le drame s'est produit lorsqu'un minibus transportant 2 familles dont des femmes et des enfants en provenance du sud a dérapé dans un virage avant d'effectuer plusieurs tonneaux. Selon la protection civile, 9 membres des 2 familles ont succombé sur place, tandis que les 5 autres ont succombé à leurs blessures après évacuation vers des structures sanitaires. Les 11 blessés ont été évacués vers les hôpitaux d'El-Mnia de Gherdaya et celui de مثليلي. دونك المأساة حدثت عندما يعني حافلة صغيرة
وهي كانت تنقل عائلتين من بينهم نساء وأطفال في منطقة الجنوب. انزلقت في يعني un virage هو منعطف فوالا قبل أن تحدث يعني كارثة كبيرة. حسب الحماية المدنية 9 أشخاص من العائلتين يعني ماتوا sur place يعني في مكان الحادث، في حين أنه 5 آخرون ماتوا متأثرين بجروحهم. وبعد نقلهم إلى المصالح الصحية في المنطقة. كذلك les 11 blessés ont été évacués vers les hôpitaux، والمجروحين 11 الآخرين نقلوا إلى المستشفيات في منطقة المنيعة غرداية وكذلك منطقة متليلي. هذه يعني الفقرة الأولى. الفقرة الثانية: Un premier bilan établi par les services de la protection civile fait état de 12 morts et 13 blessés. التقرير الأول المقدم من طرف مصالح الحماية المدنية يعني جاء فيه أنه 12 شخص ماتوا و13 مجروحين. C'est une délégation conduite par le secrétaire général de la wilaya de Gardaya s'est rendue mercredi matin sur les lieux du drame et au chevet des blessés à l'hôpital d'El-Mnea. وتمثيلية أو مجموعة من الأشخاص مثلوا ولاية غرداية، وكان على رأسهم السكرتير العام لولاية غرداية. قاموا بزيارة صباح يوم الأربعاء إلى مكان الحادث، وكذلك قاموا بزيارة المجروحين في مستشفى المنيعة. يعني من خلال هذه القراءة وبعد ما فهمتوا الأحداث راح نشوفوا باللي ب هي الأولى. يعني وصفنا الحادث كيفاش وقع الحادث وأسباب الحادث وكذلك نتائج يعني ماذا حدث بعد الحادث. كذلك هنا عندنا تقرير الحماية المدنية الأولي، يعني لازم نذكر هذا التقرير بعد أسباب الحادث. يعني بعد الأسباب راح نشوفوا النتائج، يعني هذه منطقية. النتائج هي اللي هنا ذكرونا باللي كان 12 شخص ماتوا و13 مجروحين. في الأخير بعد ما نذكروا الأسباب والنتائج راح نشوفوا ماذا حدث، يعني أو الإجراءات المتخذة من طرف السلطات. هي يعني زيارة لمكان الحادث وكذلك زيارة المجروحين في المستشفى. نتمنى تكونوا فهمتوني أحبتي. يعني لما يعطيكم مثلا هذا النوع من التمارين حاولوا أنكم وبعدها ترتبوا الأحداث. يعني لو في ديفير أول شيء راح نذكروا العنوان، ثاني شيء راح نذكروا لو شابو، بعدها لو كور دو في ديفير، راح نبداو بكيفية وقوع الحادث، أسبابه، نتائجه والإجراءات المتخذة من طرف السلطات. فوالا أحبتي، هذا فيما يخص يعني لو بروميير إكزرسيس. راح نشوفوا دوزيامون. تابعوا معي. Après la lecture du titre et du chapeau du fait divers ci-dessous, complétez en binôme le corps de cet article. يعني بعد قراءة العنوان وكذلك le chapeau du fait divers ci-dessous، يعني هادو أكملوا en binôme يعني كل تلميذين مع بعض le corps de cet article. Incendie dans une base de vie à Oued Ghir. Un chalet de 480 mètres carrés parti en fumée. حريق في قاعدة عيش في منطقة واد غير. قاعدة العيش هي هذوك القواعد اللي يديروهم مثلا في لي شانتيي تاع البناء، يعني باش العمال يسكنوا فيهم حتى يكملوا المشروع تاعهم. هذوك هما اللي يسميوهم لي باز دو في. Un chalet de 480 mètres carrés parti en fumée، يعني مكان للسكن بمساحة 480 متر مربع احترقت أو فوالا يعني احترقت. parti en fumée هي معناتها احترقت.
Un grand incendie s'est déclaré dans l'après-midi d'avant-hier dans un chalet en préfabriqué situé dans la base vie du chantier de construction des logements ADL à Ouadrire, plus précisément à Taïma. حريق كبير انطلق أو اندلع في مساء قبل البارحة في مسكن جاهز، يعني هذوك السكنات الجاهزة الواقع في قاعدة الحياة للشانتيي. هو مشروع، يعني مكان مشروع لبناء سكنات ADL، يعني سكنات عدل في وادي غيرة وبالضبط في منطقة تايمة. هنا بعد ما قرينا لو تيتر وكذلك لو شابو، المطلوب أننا نكملو هاد لو كور دو في ديفير. فوالا هنا راح نستخرجوا المعلومات يعني من لو تيتر وكذلك من لو شابو ونكملوا بهم لو كور دو في ديفير. تبعوا معايا هنا فقط راكم تلاحظوا بلي راني كاتبه بقلم رصاص يعني من اجل الشرح فقط. فيما بعد راح نخليها لكم مكتوبه يعني في بروبرمون حتى تقدروا تقراوها. تابعوا معي. Un violent incendie a ravagé un chalet de 480 mètres carrés dans la base de vie du chantier de construction des logements ADL à Ouadrire, plus précisément à Taïma. Donc حريق يعني عنيف التهم مسكن بمساحة 480 متر مربع في قاعدة الحياة لمشروع بناء عفوا في مشروع أديال في واد غيرة وبالضبط في منطقة تايمة. Voilà. Arrivés rapidement sur les lieux, les éléments de la protection civile ont pu maîtriser les flammes et sauver plusieurs personnes. يعني وبالوصول السريع لعناصر الحماية المدنية استطاعوا التغلب على النيران أو ألسنة اللهب وإنقاذ العديد من الأشخاص. Le sinistre est probablement dû à une déficience électrique. وهذه الكارثة هي احتمالا وقعت بسبب شرارة كهربائية. Les dégâts matériels sont nombreux. الخسائر المادية كانت كثيرة. Fort heureusement, il n'y a pas de victimes. ولحسن الحظ لم تكن هناك ضحايا أو يعني ضحايا بشرية. فوالا أحبتي، يعني نتمنى تكونوا فهمتوني. فقط لهنا كما ذكرت لكم راح نعاود نكتبها لكم يعني بشكل واضح حتى تفهموها جيدا. وانتم كذلك أحبتي حاولوا أنكم ديروا نماذج من عندكم، لأنه يعني من غير اللائق ومن غير المنطقي أنه كل التلاميذ راح يكون عندهم نفس النموذج. كذلك لما تحاولوا وحدكم في الاختبار أو في الفرض رايحين تقدروا تكتبوا الوضعيات بشكل سهل، يعني ما تعتمدوش فقط على هذا النماذج اللي نمدوه لكم، لأنه هذه فقط يعني طريقة لتسهيل الشرح ويعني نوري لكم يعني الطريقة الصحيحة. فوالا أحبتي، بهذا نكون وصلنا لنهاية هذه الصفحة. نتمنى تكونوا استفدتوا وفهمتوا معنا يعني كيفية كتابة لو في ديفير، يعني راهو سهل، فقط عليكم التركيز وفهم العناصر كيفاش نكتبوها. ما تنساوش أحبتي بارتاج للفيديوهات والضغط على زر الجيم، وأترككم في رعاية الله وحفظه، وسلام الله عليكم.